كنظن هذا اول فيديو غيتجمعوا عليه البنات كاملين والعيالات اللي عندهم الكرش. فيديو خاص بالعيالات اللي عندهم الكرش. كتلبسي سروال ما كتسد لك صدافه، كتحيري، كتشوفي راسك في المراية راكي غاده في الخطر في الخسران يا حمادي. كتمشي اختي تسخري السطورات، تمشي للمحلات تبغي تشوفي قياسك ما كتلقاي قياس، كتبغي تقيسي يا اما الصدافه كطير يا اما اختي كتخنقي، السروال كيتشنق عليك وما كيبغي يطلع ما كيبغي يتسد. اليوم جيت لك بالحل، غتقولوا كنتفلسف، غتقولوا هذه كتخرف. جوج مكونين نحلف عليها اختي لا بقات لك الكرش في 15 يوم، والرحمة الله نازله عليا وهاد الشتا وانا كنهضر معاكم وبلسان الحق. بغيتكم تجربوا الوصفة وتردوا عليا الخبر. بزاف د الاسباب اختي كتقولي الكرش عندك، راه كاينه الكرش اللي كتجيب الولادة، مورا الولادة المراة ملي كتولد كتولي عندها الكرش، وكاينه اختي الكرش اللي كتجيب كثرة القص، الماكلة بزاف اختي. اختي هذا هو الحق، كرشك ما كتخليها اختي تحاسبك. انا معاك اختي، انا متفقه معاك، ولكن غتقولوا ساندريلا كتجربي انت الاولى ساندريلا، انا بغيت نجربها انا وياكم اختي، بغيت نتونس انا وياكم. والمكونين والطريقة اختي اسهل مما كتصوري. قبل ما نعطي الوصفة البنات كنأكد على les likes، على ال partage، على ال share، واي حاجة سولوني عليها في les commentaires مرحبا، اي واحد غادي نجاوبو واحد بواحد. لكن الخوت بغيت ال partage، بغيتكم تشاركوا هذه الوصفة. اتحدى كل امراة تقول لي دارت الوصفة وما عطاتش نتيجة ايجابية. ما نسمحش لاي وحده تكذب عليا ولا تقول لي دارتها وما عطاتش مفعول. البنات وهاد الشتا وهاد الرحمة الله كاملين بكم، وعيبنا واحدة البنات، كل وحده كتبغي تبان زوينة وكتبان اللي لبساتها تجي معاها. وانا اختي كنهدي لكم هاد الوصفة يا الحبانات ديالي، كنموت عليكم وكنعشقكم. البابونج والحامض، غادي تشدي كاسرونه او لا برمه او لا طنجره اللي عندك اختي، غادي تغلي فيها هاد المكونين الحامض والبابونج، غادي تشديهم اختي وتغليهم ثلاثة د الغليات، الغليه الاولى والغليه الثانية والغليه الثالثة، وغادي تصفي وغتشربي ثلاثة د الكيسان، كاس قبل الفطور، كاس من مورا الغدا، وكاس اختي من مورا العشاء. ويلا اختي تقعدي. كنتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، كيف كنتمنى تبارطاجيوه. علاش؟ لان سواء كنتي غتستافد او ما غاديش تستافد نتايا، فراه ممكن شي حد اخر يستافد منه ونعتبروه كصدقه جارية. وحتى هذا السيد الله يجازيه بخير، او هذه السيدة هذيك اللي زعما كتنشر محتوى اللي مفيد ومحتوى اللي محتاجينه بزاف ديال الناس، وكنحاربوا به التفاهة الرائدة في مواقع التواصل الاجتماعي. واحد المعلومة الله يجازيكم بخير، فاش كنبارطاجيو شي فيديو راه ما كيعنيش باللي حنايا متفقين 100%، ولكن من خلال هذه الصفحة كنبارطاجيو الفيديوهات اللي كتكون رائجة بشكل كبير وكيكون فيها واحد الجدل، باش كنشوفوا التعاليق وكنشوفوا الراي ديال الناس، وحتى الا كانت المعلومة حنا بالنسبة لينا غلطه كنصحوها من خلال التعاليق ديالكم. يعني نتوما هما اللي كتحكموا على المحتوى واش نكملوا فيه ولا راه محتوى غلط، وشحال من فيديو كان خطا وما اتفقوش الناس ومسحناه. فلهذا راه الفيديو حنا ما كنتبناوش الفكرة ديالو، ولكن كنشروه باش نعرفوا الاراء ديال الناس. لهذا كنتمنى تخليوا لي الراي ديالكم في التعاليق، كنتمنى تضغطوا على زر الاعجاب، ولا كنتي اول مرة كتشوفني تاكد باللي داير متابعه باش ان شاء الله يوصلك ديما جديد. صليوا على رسول الله، تلاقاو في فيديو جديد. شكرا لكم، السلام عليكم.